أتقدم بخالص التهاني والتبريكات لكافة المسلمين في العالم، وخاصة لسيدي أمير أهل السنة مولانا محمد إلياس العطار القادري حفظه الله. يسرني أن أتقدم بأجمل التهاني والتبريكات لأمة حبيب رب البريات قدوم شهر رمضان المبارك، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عتقاء شهر المغفرة والخيرات، وأعاده علينا وعليكم بالأمن والأمان واليمن والبركات، وكل عام وأنتم بخير. أتقدم بأصدق التهاني إلى الأمة الإسلامية عامة في الشرق والغرب بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا حسن اغتنامه ويعيننا على صيامه وقيامه ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. आमीन। माशाअल्लाह। हमारे अरब दुनिया के इस्लामी भाई कहो या मदनी मुन्ने कहो, ये मुबारकबाद पेश कर रहे थे और दुआएं दे रहे थे। अल्लाह कबूल फरमाए। तकब्बल अल्लाह मिन्ना व मिनकुम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद।